Get low, bus. And as we start again, we ringing the bell. When I come, I be doing it and doing it well. Then I beat up the coochie and be making it swell. Trying to hide the smell of the sex. Spraying on a Chanel. هلا والله شباب، شلونكم؟ رجعت لكم فيديو جديد، ننتقد مقاطع تيك توك كالعادة او الترندات الطاشة او اي شيء يطلع قدامي. المهم، قبل ما ابدي راح احط لكم رابط قناتي الثانية المختصة بالشورت بالوصف، ورابط حسابي بالانستا هم هناك، طب تابعني. يلا من غير مقدمات خلينا نبلش. السلام عليكم، اليوم ويانا مستر بيست، اليوم giveaway قيمة وتمن. Giveaway مستر بيست، money money please. تمن وقيمه، عزل القناة هاي سنن وضعية هاي. هذا مستر بيست عراقي، مستر بيست من النجف، والله حيو. يقول لك جاي يسوي giveaway تمن وقيمه، ماجور ماجور bro، ماجور brother. يقول لك يا giveaway تمن وقيمه يا بطيخ. يقول لك هذا اقوى شيء يقدر يسويه، يحبس لك 100 حبه تمن ويشوف الحبايه الفائزه منيه، يجيب لك 100 كيلو دهين يتسابقون بيناتهم ويشوف يا كيلو يفوز. طبعا انتم كلكم تعرفون التعليقات الموجودة بالتيك توك كلها حشاشه وكارثه. خلينا نشوف جزء منها. هذا التعليق عليه 8000 like. مستر بيست؟ لا، مستر ايست. لك إيه. يعرف انجليزي راح يفهم هذا التعليق. طبعا التعليقات كلها اجانب، ما ادري ليش، بس شوف هذا يقول لك مستر بيست giveaway؟ لا، مستر بيست take away. I'm a male sexy crazy, got me going through a phase. ما توب انا يا محمد والناس كلها شهودي، حبك جن محمد يا عيوني يا الناس بباقي الدول تخاف من رئيسها ورئيسها له هيبته، بس بالعراق لما الرئيس بالعراق ينشر صورته تدخل التعليقات تنصدم. شعب ماخذ ميانه ويا الرئيس. طبعا استوني انتبهت على شغله، احنا الشعب العراقي بسرعة ناخذ ميانه. لو تشوفون اول مقطع عليه مستحي وصوتي ناصي، ثاني مقطع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم، شلونك ابو محمد؟ يعني شنو ما اشوفك بس بالحوادث؟ بطل المسلسل بتحاصر من كل مكان وراح يموت، صديقه اللي مات بالموسم الاول. ما شاء الله خوش زيج هذا زيج الباب. احنا بهاي القناة مسوين مسابقة مال زياجه، المركز الاول الزيج مال ذوله. وعد للماي لا وياي، روح عدل ربعكم لا تعدل. المركز الثاني زيج ابو الدراجة. طيب قلبي، اعذرون هاي الفترة ما متواجد. بلا منازع هذا الباب يستحق المركز الثالث. شو تقول استاذ حسام، نعطيه المركز الثالث؟ يستحق انا اشوف صراحة. اصبر، قبل لا نعطي المركز الثالث خليني اسالك كم سؤال. راح اسالك سؤال واحد واريدك تجاوبني. هذا الزيج من يا مقام؟ كان وياكم برنامج الزيوج تالنت للمواهب الزيجيه، لجنة التحكيم طبعا العملاق حسام الرسام، والعملاق انا ايضا، العملاق انا ايضا شنو هاي، والمعروف الذي لا يعرف العملاق حسين اي كي. هذا صار هجوم العمالقة مو برنامج مواهب. المهم فكرة البرنامج تجي تجلنا بزيج وتطلع واحنا نصنف زيجك. okay شباب، هنا وصلنا نهاية المقطع، مو تنسى تشترك بقناتي الثانية بالوصف وتابع حسابي بالانستا، هناك نسوي فعاليات وننتقد مشاهير. بس شوف لي رحمة رياض، الله عليك مو تستاهل انتقاد؟ لك دي شوف وجهها، شوف ايش لابسه، لابسه جنطه، هاي سحابه اذا ما تصدق. المهم تابعوني بالانستا، هناك نستلمهم اكس مربع. Pulling out the coupe at the lot. Tony fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick in the